مرحبا يا شباب وبنات، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو نار حماس شراري بمناسبة رمضان. رح نعمل لكم وصفات رمضانية سهلة تعملوها على الفطور او على السحور. طبعا يا جماعة وصفات نار، فيديو حماس 1000 مليون يا جماعة. ما بطول كثير عليكم، ما تنسوا ال like subscribe. شايفين يا جماعة، يعني فيديو نار، فيديو اسطوري يا جماعة. ما تنسوا ال like subscribe و let's go، خلينا نبدا على السريع. مثل ما شفتوا الفيديو يا شباب وبنات، فرح نجيب هلا نحن كرواسون. طيب خلينا نشيلها. رح نجيب الطلبية طبلية، okay. اسمعي كيف بدها شوية تركيز، عرفت كيف؟ هلا احنا فتحنا الكرواسون، نحط عليها جبنة عليها. ما هي جبنة شيبس حار. شايفين؟ شوفوا كيف يا جماعة، هيدي هو الشكل النهائي. خلينا ندوق ونعطيها تقييم من 10، okay؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة طيبة، في عنده كتير حر، بعطيها 9 من 10. او ال gloves يعني. يا جماعة وصفة كتير غريبة، okay؟ رح نحط فوقيه عيدان بطاطا، يا جماعة بنكهة الليمون والحار، okay؟ بس رح كسر برشا، بس رح كسرها شوي هيك. ورح احط حليب كتر كتير، رح نحط عليها ذرة، رح نحط ذرة يا جماعة. وهي قالت هلا رح نحط نحن جبنة، رح احط عليها جبنة الشيدر. ما شاء الله اعرف قص والله حس لا ما بعرف ما بعرف. okay لا بس شوية تركيز. okay ورح اجيب جبنة القشقوان كمان، يعني ما نحاول نعمل سلايزات رفيعة. ممتاز ممتاز ممتاز. okay هيك هيدا الشكل. طيب هلا رح احطه بالمايكروويف، يعني بدنا نشوف انه الجبنة سالت، okay؟ طيب بعد يا جماعة طيب بالمايكروويف وسالت الجبنة، خلينا ندوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا كيف، بسم الله الرحمن الرحيم. والله يا جماعة انها طيبة يا جماعة، والله انه طيبة، جربوها. شوفوا هي سناك هيك طيبة، تعملوا جربوها يا جماعة، سهلة وسريعة وكثير طيبة، جربوها. okay رح اعطيها 10 من 10، والله بتستاهل 10 من 10. لا اكلتين يعني اكل، فهلا رح نعمل حلو يا شباب، انا مزبطكم هيدا الفيديو. هلا نحن رح نعمل حلو. طيب من ان شفتوا هيدا الفيديو هلا رح نجيب صحن صغير ورح احط بسكوت مطحون الفستق السوداني مع الشوكولا، هيدي جاي انه مخلوطين مع بعضهم. رح احط هيدي الكمية، هيدي الكمية. okay رح احط هيك، هلا اذا بدي برجع بزيد. okay ورح نجيب حليب مكثف محلى او نسلة. wow هيدي يا جماعة نسيت اقول لكم شغلة، هيدي اسمها انه التمر بس سريع، تمر يعني بس بدكم هيك على رمضان مشتهي والله التمر بتعمل هيدي بسرعة. okay فخلينا نعجنهم مع بعضهم. يا جماعة كاينة مو كاينة مو كاينة تنعجن، عم تفرط عم تفرط معي. إذا بدي أعملها هيك حلو ما بتزبط، شوف شوف تفرط يا جماعة. أنا حتى فيديوهاتي فيها حكمة ويعني بتستفيدوا منها، انه هيك مثلا لا تيأس، ضلك عم تعجن وتستمر. صارت معي عجينة، شوفوا كيف. ها طيب هلا، طيب هلا رح نجيب التمر. هو يا جماعة التمر، السكين يا جماعة، والله والله السكين يعني خدعنا من الفيديو منيح. واخيرا واخيرا واخيرا. طيب رح نشيل منه الحشوة. طيب هذا هو يا جماعة الشكل اللي وصلت له بعد تعب أكثر من ساعة. طبعا هي بتشبه كل شيء إلا المعمول. okay لا تهتموا بالشكل، خلص أهم شيء الطعم. خلونا ندوق ونكمل. طبعا على الشكل بتاخذ 0 من 10. okay بس خلينا ندوق الطعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد ما هي طيبة. يلي بيحب زبدة الفستق السوداني او ال peanut butter تطلع طيبة، ما بيحب ما رح يحبها، بس طيبة يا جماعة والله طيبة، يعني طعم طيب، بس مو انه الشيء الوافة. بعطيها 7 من 10. مع الوصفة اللي بعديها هي وصفة كتير غريبة، موز وحليب وشوكولاتة، بتعطي طعم كتير طيب. خلونا نجرب على السريع. ايه هيدا الموز رح ناخذ منه موزة. okay مو محتاج سكين خلص يعني. طيب احطه حطه هون. طيب شايفين فيها شوكولا وحليب. مش لازم نجرب، اول شيء لازم ندوقه يعني. طيب رح احطهم فوق. والله بتزبط الحركة صح؟ ولا ولا الفن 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 الفن. يو يعني طلع. طيب خلونا نعطيك رأيي أنا بكل صدق وصراحة. بسم الله الرحمن الرحيم. عادية يا جماعة، يعني ما في انه شيء wow. كانك عامل كوكتيل موز وحليب وشوكولا، وفيك تحط مثل معه فريز، بس كتير هي عادية. okay الوصفة اللي بعديها واللي هيدي اغرب وصفة بهيدا الفيديو، اللي هي خبز وتمر بقدونس. والله ما بعرف صدمت انا مثلك، ما انت انصدمت، بس رح نجربها. okay نعطيكم رأينا، ممكن تطلع طيبة ما بنعرف. طيب okay هيدا الخبز او التوست يعني. رح نجيب تمر، هذا التمر، اخذ تمرة. احط التمر هون، اخذ انه قسم صغير من الخبز. طيب وعندنا هون البقدونس، رح اخذ بقدونس، خذ يعني هيك، خذ شوي. شوفوا كيف يا جماعة، شوفوا. طيب جاهزين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة مو مثل ما أنا تخيلت إنه رح تطلع أبدا مو طيبة، لا عادية كتير يعني، عادية كتير يا جماعة. بس إنه والله أنا مجربها مرة تانية مستحيل أجربها مرة تانية يعني، عرفتوا كيف؟ بس إنه عادي طعمها عادي. والله يا جماعة شفت شغلة التمر مع التوست طيبة طعمتها، بس أكيد بقى البقدونس يعني والله طعمتهم طيبة، كأنك عم تاكل معروك تماما. فهيدي يعني أنت عم تعمل معروك وتعذب أمك وهيك، خلص حط تمر وخبز وكأنك عم تاكل معروك. okay يا جماعة هيك منتهي احنا الفيديو لليوم. اذا حابين اعمل لكم فيديوهات اكثر ونجرب وصفات رمضانية اكثر، وانه هيك نجرب تجارب غريبة، او نعمل احنا فيديو خاص بس لانه وصفات رمضانية تطلع اكيد كثير طيبة. لا تنسوا ال like، subscribe، اشتركوا بالقناة، اكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا حابين نعمل فيديوهات كثير من هذا النوع. انا حاسس حابين انتوا هاي الفيديوهات. وبس كمان قناة The Wolf، رمضان شهر الكرم والعطاء، فحطونا like لا تدخلوا ابدا من like واشتراك. بس كمان قناة The Wolf. يو والله بدي قصة ضب، اوف اوف شو عنده. Need to hear some more rapping. I'm just not impressed by your cash and your jewelry, huh? All you my soldiers and I'm a lieutenant. God damn it, you should be saluting me, huh? I hope you know I ain't going nowhere. All you rappers just better get used to me, ho nigga. I must have blew on my G's, boy.